طويل هالدرج، هلكني. حاج تنقي يا جاي، كله درج، درج تاعونا أطول. وينك يا زلمة؟ لك زمان مش زايرنا، كل عيد يعني بدك تزورنا. حتى هاي ما قلت له. تقدر تسكت انت؟ ما دخلك. okay ماشي. هي انا جايب لك رفقاتي وقاعد عم ببهدلهم من اول كلمة. ما دخلك، ما دخلك يا ابني، بدي بهدلهم غصب عن راسك. تفضلوا تفضلوا قعدوا، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. هي اول شي مو بدنا نقعد، تاني شي انت قاعد عم تبهدلنا كنت. ما شاء بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. أعوذ شو بالله تحولوا؟ شو من هذا الشيطان الرجيم. تحولات سحر وشعوذة. wow، خليني اعتبره تياب للعيد. هي زلمة حتى بالعيد بدهم يشغلونا. هدول الجلي. والله يا ابني بتعرف تطبخ منيح. مين علمك الطبخ؟ مين هيدا لونه اخضر؟ ما بعرف شو اسمه. اول شي اسمه لويد، تاني شي لويد ما بيعرف يقلي بيضة، بدي يعلمني كيف اطبخ. بعدين ليش هالقد فاقد املك فيي؟ يعني انت بتحكيليش انا بدي اقعد ازورك، ليش عم بهدلني؟ حبيبي اول شي انا ما عم بهدلك، تاني شي كرمال مصلحتك، وتاني شي مين علمك الطبخ وقلي؟ okay ماشي. انا تعلمت لحالي الطبخ، ما حدا علمني، انا بطبخ هونيك وانت ما دخلك، عشان هيك ما بيجي بزورك انا، عشان هيك تضلك تبهدلني وتزل فيي. يعني خلص شو باك، يعني اذا بهدلناك بسيطة، طالع مثل عمتك. تهديد ضرب المنطقة. يلا اهربوا اهربوا، يلا في ضربة في ضربة، يلا. لك حتى بالعيد بدهم يضربوا يا.